أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. عجيب أن الملائكة أول ما ذهبت تعرف البشر عرفتهم من هذه الزاوية، قالت خليفة من هذا الجنس، جنس الهومو يعني معروف البشر، إني جعله في الأرض خليفة، طبعا لأنه سبق، واضح من السياق أنه سبق. مرة أخرى يعني من هذا الجنس، جنس الهومو البشر الذي يسفك الدماء، المفسد في الأرض، هذا مفسد وقاتل، عنده نزعة عجيبة للقتل. واحد يقول لكن أليست نظرة الملائكة هذه تشاؤمية؟ لا، ليست تشاؤمية، لأن الإنسان عبر تاريخه كان ولا يزال قاتلا، وربما القاتل الأكبر طبعا بلا شك. ضحايا الإنسان التي يجترمها أخوه الإنسان لا تقارن بها ضحايا الفهود والنمور والشارك أو سمك القرش والثعابين والحيات والعقارب، كلام فارغ. كل هذه لا شيء. الحربين العالميتين الأولى والثانية سقط من الضحايا زهاء 100 مليون. الحرب الأولى أكثر من 20 مليونا، الحرب الثانية أكثر من 70 مليونا. زهاء 100 مليون أيها الإخوة في هذا النطاق الضيق. نحن أبناء قبيل في نهاية المطاف، نحن أبناء ذرية قبيل، وقبل قبيل، قبل أن يأتي آدم وهابيل قبيل، كان هذا الجنس الهومو قتل أيضا. هذا الجنس قتل، جنس الهومو. نياندرتال مثلا ليس من الجنس العاقل تبعنا، وموجود، لا تقول لي هذه أساطير، موجود حفرياته بالمئات حول العالم، بالمئات كاملة، لأنه نياندرتال دفن أفراده، كان يدفن. ما تقوليش إنه هذا أوهام تطورية وكلام تفكرها لعبة يعني، لا لا لا، هياكل موجودة تامة تختلف عنا. تأخذ الجمجمة تختلف عن جمجمة الإنسان العاقل، نوع آخر من جنس الهومو. هذا إنسان نياندرتال، إحنا الإنسان العاقل، هذا برضو كان قاتلا. الآن في بعض الأدلة والتلميحات تؤكد أن نياندرتال كان يأكل البشر مثله، نياندرتال يأكل النياندرتال، يقطعه، يشويه، يحرقه، ثم يأكله. نفس الشيء، أتجعل فيها من يفسد فيها؟ هذا الجنس، هذا جنس ملعون، جنس قاتل. أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. ما هو مبرر هذا الاستخلاف؟ في ظن الملائكة ووهلهم المبرر هو التسبيح والتقديس. ينبغي لمن يسبح لمن هو مستهتر ومستغرق في التسبيح والتقديس والتمجيد أيها الإخوة، ينبغي له أن يحظى بشرف الخلافة، أن يكون خليفة. لكن الله تبارك وتعالى أعطى جوابا مخالفا تماما. إنه ليس التسبيح والتقديس فقط، وليس التسبيح والتقديس كشيء رئيس يراد إرادة أولية، إنه شيء غير ذلك، يقتضي بعد ذلك التسبيح والتقديس، لكن على أنهما من مقتضياته، وحينئذ يصبح التسبيح والتقديس فعلا واعيا لا فعلا مبرمجا. إنه المعرفة، إنه العلم، وعلم آدم الأسماء كلها. أين نحن من هذه النغمة المكرورة المملولة التي أيها الإخوة تسربت إلينا عبر 14 قرنا؟ لا يجوز طرح مسائل من نوع كذا وكذا، لا يجوز إثارة أيها الإخوة شبهات من نوع كذا وكذا، حفظا لعقائد الناس، حفظا لطمأنينة المسلمين. ما هذا؟ لقد أعطى الله لا إله إلا هو جل في عليائه مخلوقه المستخلف هذا الفرصة، لا أقول من أول يوم، قبل اليوم الأول، لأنه خليفة في يوم الأول في الأرض، قبل هذا اليوم، قبل هذا اليوم أعطاه فرصة أن ينتخب وأن يختار وأن يخطئ، أن يتجاوز الأمر الإلهي الذي هو حظر في الحقيقة، تجاوزه، تعداه أيها الإخوة في الجنة هناك بين يدي الله، تعداه. هذا معنى أن أكون إنسانا، أن لي حريتي، هذه هي الأمانة التي حملتها. لا أحد يستطيع أن يواصي، عفوا لا يجوز لأحد أن يواصل الوصاية على الناس، أن يدعي هذه الوصاية على الناس. ثم يظن هؤلاء المنحدرون فعلا
من 14 قرنا بتفكيرهم أيها الإخوة، بغيبتهم عن العالم عن الآخر، يظنون أن الأبواب موصدة، وأن هذا السائل المسكين المتهم الظنين في عقيدته وإيمانه هو الذي سيشرع هذه الأبواب على مصاريعها. غير صحيح. من قال لك إن الأبواب موصدة؟ أنت لا تظن أن الأبواب موصدة إلا لتقلص معرفتك بما عند الآخر. الأبواب كلها مشرعة. قوى الإنسان وإمكاناته المذخورة أيها الإخوة الظاهرة والمستترة تعمل جدليا وبسبيل مباشر مع هذا الكوكب، مع هذا العالم، إنه مخلوق لهذا العالم، والعالم مخلوق له، مهيأ له، هذا الكوكب بالذات. لماذا؟ قوة هذا الإنسان لا تستفز ولا تحرك ولا تبدأ تتفاعل تصارعيا وتقابليا أيها الإخوة، كيما تتناسخ وكيما تتخصب أيضا في نفس الوقت، إلا في هذا العالم بالذات، أو ما يهيئ إليه، كأن هذا العالم يستفز هذه القوى أيها الإخوة. في قوة جاذبة لبعضها على حساب بعض، فتحدث هذه القفزات وهذه التقابلات وهذه الجدلية المستمرة. العجيب أن القرآن أيها الإخوة يتضمن إشارة في منتهى الدقة تخبرنا أن الملائكة أنفسها أو ذواتها، الملائكة أنفسها لو نزلت إلى هذا العالم لتكون من قاطنيه، لتقطن هذا العالم، الملائكة موجودة في هذا العالم لكن على سبيل قلقة أيها الإخوة، على سبيل عدم الاستقرار، يبدو أنها لا تجلس ولا تطمئن ولا تستريح، دائما هي في حالة تحليق وفي حالة إنجاز عمل معين كالكاتبين مثلا، لكنها لا تطمئن في هذا العالم كقطانه. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين، لو وجدوا هنا ليطمئنوا بالإقامة في هذا العالم، إذن لعملت قوى هذا العالم عملها في طبيعتهم النورانية، فاختل التجانس أيها الإخوة، ولا وقعت المعصية ولا وقع الخطأ ولا وقع التوتر، لكن ضمن طبيعة واحدية، وهذا عجيب، إنها طبيعة نورانية. قال قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا، سيحتاجون إلى رسالة لأنهم سيضلون، سيحدث لهم توتر، وهذا مع كائنات واحدية، فكيف بكائن ازدواجي ثانوي أيها الإخوة، ثانوي، فيه سماء الروح وفيه أرض البدن، فيه هذه القبضة الطينية الترابية أيها الإخوة اللامتجانسة من كل صنوف طين الأرض وتربتها كما قال المصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم، وفي هذه النفحة والنفخة الإلهية العلوية، إنه كائن يعيش توترا دائما ويهبط إلى هذا الكوكب. إذا لابد أيها الإخوة أن يبدأ التفاعل والجدلية بشكل مستمر إلى أن يموت هذا الإنسان، إلى أن ينتهي، إلى أن يقضي، هذا مستمر. هكذا أراد الله عز وجل أن يقف بنا على مراده في قصة الخلق والاستخلاف. ليست قضية أن نسبح وأن نقدس، لا، إنها أكبر من ذلك. نعود الآن إلى آدم عليه الصلاة والسلام. ما الذي حصل لآدم؟ يقال إنه كان يعيش هو وأمنا المكرمة في حالة ما يعرف بالبراءة، البراءة التامة، البراءة الأصلية. فعلا هذه الحالة غير موجودة في هذا العالم الدنيوي، في هذا العالم غير موجودة. الطفل الصغير لو تم له إدراك يلتقط التناقضات والمفارقات لأول ساعات شهوده هذا العالم لأدرك ما في العالم من نزاعات أيها الإخوة، ومن خصومات، ومن أنانيات، ومن صراعات، ومن تقابلات وأضداد، لأدرك، لكنه ربما غير مهيأ لذلك في أول ساعات قدومه إلى عالمنا. هناك كل هذا مفقود، كل هذا غير موجود. الموجود فقط إمكان. لمن؟ إمكان في هذا الكائن الذي خلق أصالة من طين الأرض، من ترابها، من حمائها المسنون وصلصالها أيها الإخوة.
الذي هو كالفخار، موجود هذا الإمكان، لكنه نائم لم ينشط. طبعا هناك أيضا النفخة كما قلنا الإلهية العلوية، كيف تم تنشيطه؟ وهذا مراد الله عز وجل. كيف تم تحفيزه وتنشيطه وتحريكه هذا الإمكان النائم الغافي بمنطق جديد لأول مرة يواجهه آدم، إنه منطق الحظر، التابو، التحريم، لا تفعل، هناك حد. وهذا المنطق بداهة وبداءة يتحدى ماذا؟ يتحدى ما متع به هذا الكائن الثانوي من الحرية والتطلع وإرادة التجاوز والذهاب إلى أقصى ما يمكن الذهاب إليه. هناك إذن تحريك وتوفيز أيها الإخوة وتنشيط. هل يمكن أن يكون آدم كائنا أخلاقيا فردا وحده؟ كلا. وبالتالي آدم لم يكن كامل الإنسانية وهو في الجنة. آدم شرع يكون إنسانا أيها الإخوة حقيقيا حين أهبط إلى الأرض، لأنه بدأ يجرب ويختبر معنى أن يكون موجودا أخلاقيا، موجودا أخلاقيا هنا. ومع هذه التجربة أيها الإخوة بدأ ماذا؟ ينبثق السؤال من توترات جديدة حاصلة، وبدأ الإنسان يطرح الأسئلة، ليس الأسئلة الاستفهامية الاستعلامية، بل الاستنكارية والتقريرية والتعجبية، وأحيانا الأسئلة المجدفة حتى على رب الأرباب من خلال هذه التوترات الحاصلة. ومن هنا ما يحتاجه آدم هو نوع آخر من المعرفة أو العلم، إنه العلم بالذات أيها الإخوة. خلق الله آدم على صورته، وهي علامة استفهام كبيرة، ما المقصود؟ صورة الله أو صورة آدم؟ نحن نرجع على صورته، على صورة آدم، يعني آدم لم يترقى ولم يتطور في الخلقة، وإلا الشبهة قائمة بما أن همام ابن منبه وأصله يهودي أيها الإخوة أسلم، الشبهة قائمة أنه يعني قد يحتمل أن يراد على صورة الرحمن، لأن هذا مكتوب في التوراة، نخلق بشرا على صورتنا. انتبهوا، هذا حديث الصورة، اسمه حديث الصورة، أو حديث أبي مسعود الأنصاري أيضا قال لا تضربه النبي عليه السلام، فإن الله خلق آدم على صورته. صرح في بعض الطرق على صورة الرحمن، على صورة الرحمن. هذا من دسيس الإسرائيليات، من دسيس الإسرائيليات، ليس كمثله شيء. نحن لسنا على شكل الله، الله ليس له هذا الشكل، أعوذ بالله يا أخي، استغفر الله العظيم، شيء فظيع يا أخي، هذا من إسرائيليات الإسرائيليين في أحاديثنا في عقائدنا. المهم طوله 60 ذراعا، طول آدم 60 ذراعا. ثم طبعا أرسله إلى الملائكة لكي يحييهم فردوا عليه وزادوه وبركاته، الحديث المشهور في الصحيحين. ثم يختمه النبي عليه السلام بالقول فكل من دخل الجنة على طول آدم، أي يكون على طول آدم 60 ذراعا، فلم يزل الخلق ينقص، يعني يتقاصرون إلى الآن، إلى اليوم. هذا حديث في الصحيحين. الحافظ ابن حجر، وهذا من المرات المنزورة والمعدودة في فتح الباري، استشكل شيئا بخصوص هذا الحديث. الحديث نفسه أشكل عليه. كيف؟ قال هذا الحديث بظاهره يخالف ما عرف ورؤي من آثار الأقوام البائدة كمساكن ثمود. شوف، حاجة عقلية علمية هنا، وأيام لا في علم جيولوجيا ولا في هذه الأشياء، ولكن هكذا بعقل علم، منهج علمي. قال مساكن ثمود موجودة وأبنية لهم في الحجر وغير كذا. طيب، قال واضح من مساكنهم ومن آثارهم أنهم لم يكونوا أعظم منا ولا أطول منا مثلهم، على أن، يقول حافظ ابن حجر، على أن المسافة بينهم وبين أبيهم آدم أدنى من المسافة التي بينهم وبيننا. فهمتم كيف؟ عقلية علمية. ثم قال الحافظ ابن حجر ولم يقع لي إلى الآن ما يزيل هذا الإشكال. خلص ومضى. يقول الحديث فيه مشكلة، الحديث في الصحيحين بس فيه مشكلة. اسمعوا الآن كيف سأشكل على هذا الحديث من باب آخر بطريقة علمية. هذا الحديث لو سمعه أي عالم متمرس في علم الأحياء سيرده مباشرة
ويقول أنتم قوم تهرفون بما لا تعرفون. تعرفون لماذا؟ سأوضح هذا، ربما ذكرته مرة والآن سأبسطه تماما. قانون في علم إيه؟ في علم الأحياء أيها الإخوة. الزيادة في وزن الجسم الحي، المخلوق الحي المتعضل، الأورجانيزم، تتناسب طرديا مع مكعب، ليس مربع، المكعب مثلث، مع مكعب الزيادة في أبعاده الخطية. طبعا الأبعاد الخطية يتحصل منها ماذا؟ الحجم، معروف، حجم في الفراغ، ما تحتله إيه البنية إيه؟ في الفراغ. ولكن الزيادة التي يكتسبها الجسم، الهيكل بالذات العظمي، الهيكل العظمي، مقطع العظم، التي يكتسبها الهيكل العظمي لمقاومة الثقل والوزن، تتناسب مع الزيادة أو مع مربع الزيادة، مع مربع وليس مكعب، احفظ هذا القانون، قانون علمي صارم، مع مربع الزيادة في أبعاده الخطية. بمعنى، خلينا نكون واضحين، الآن آدم خلقه الله وطوله 60 ذراعا، هكذا في المتوسط كان طول آدم كم؟ 30 مترا. 30 مترا يعني تقريبا أزيد منا بنحو 20 مرة لجبر هذه الكسور، 20 مرة. فالآن آدم ضوعف حجمه أيها الإخوة 20 ضعفا عنا، لأن الأبعاد الخطية، نتحدث عن الطول الآن. كم سيتضاعف وزنه؟ تناسب هنا إيه؟ مع المكعب، فسنقول 20 في 20 في 20، 8000 مرة. 8000 مرة. هيكله العظمي كم سيتضاعف لكي يحتمل هذا الثقل الزائد مع المربع وليس مع المكعب؟ 20 في 20، 400 مرة. 400 مرة والوزن 8000 مرة. حتما يقول لك أي عالم في البيولوجي مستحيل أن يخلق هذا الخلق على الكوكب الأرضي. لماذا؟ لأنه سينهار مباشرة تحت ثقله ووزنه بالقانون. لسه في مشكلة طبية أخرى يعرفها دارسو الطب ووظائف الأعضاء، الفيزيولوجي. ما هي؟ القلب مشكلته إخواني وأخواتي علميا، مشكلته أن حجمه أصغر من أن يمد أنسجة الجسم كلها بالدماء حين يضخ. سبحان الله، أصغر، ليس كالكبد، هو أعظم الأعضاء، عضو صغير نسبيا وإلى حد إيه؟ يعني بعيد. ولكن القلب، هذه بحكمة الله بتقدير الله، يعوض هذا النقص في حجمه بماذا؟ بمطاطية ومرونة الشرايين. ولذلك بهذا الحجم الصغير يمكن أن يمد هذا الجسم. بس انتبهوا عاد، الشيء الخطير، كل كيلوغرام زائد في الوزن يقتضي أن ينشئ الجسم عدة كيلومترات من الشرايين الجديدة. ومن هنا خطورة السمنة أيها الإخوة على صحة الإنسان وعلى قلبه. الأخطر من هيك عاد، ارجعوا على قانون التربيع وقانون التكعيب. إذا آدم أعظم حجما منا ب20 مرة، إذن هو أثقل وزنا منا بكم مرة؟ 8000 مرة. طبيا مستحيل أن يوجد هذا المخلوق على كوكب الأرض وأن قلبه، وقد تضاعف كما قلنا لكم 400 مرة فقط، يستطيع أن يغذي وزنا تضاعف 8000 مرة طبيا. أتحدث لكم أسلوبا علميا. طبعا بعض الناس لا يعنيهم لا علم، لا يقول لك لا النبي قال. وهو يا أخي الكريم، يا أخي الحبيب، من قال لك أن النبي قال هذا؟ النبي حاشا أن يقول شيء، لأننا نؤمن بأنه نبي من عند الله لا يكذب على الله، والله لو أوحى إليه لا يوحي إليه إلا بما هو حق. يعني محال أن يوحي إليه بشيء ويكون ويكون باطلا. واضح؟ حكاية آدم أبينا الأول عليه الصلاة وأفضل السلام حكاية عهد ونسيان وميل وعصيان، ولا جرم فهو إنسان، وأول الناس هو أول ناس، ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي. وليس النسيان هنا يا أحبتي إخواني وأخواتي بمعنى الذهول والغفلة، أي عدم التذكر، وإن قال به جملة من المفسرين فالأرجح أن هذا التفسير غالط لعدم التئامه بقوله تبارك وتعالى: وقال أي الملعون إبليس ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة. كيف يقال
إنهما نسيا العهد مع الله بألا يأكلا من هذه الشجرة، وقبل أن يغويا ذكرهما اللعين بقضية الشجرة والنهي عن الأكل منها، فلا يقال إن النسيان بمعنى الذهول والغفلة وعدم التذكر. في رأيي أن هذا التفسير غالط، والله تبارك وتعالى أعلم وأحكم. إذن ما معنى النسيان؟ ما معنى النسيان؟ النسيان هنا مجاز أيها الإخوة عن التضييع. نحن لا نزال كعرب إلى يوم الناس هذا نستعمل النسيان بهذا المعنى في كثير من كلامنا. نقول ونسيت نعمة أبويك. نسيت على أنه لم ينسى نعمة أبويه. المراد ضيعت حق هذه النعمة، ضيعت شكر هذه النعمة، نسيت نعمة الأستاذ والشيخ فكفرت بهذه النعمة، وهو لم ينسى. هذا كلام معروف في القديم والحديث، مجاز عن التضييع في السورة ذاتها. وهذا العجب في كتاب الله، هذا شيء عجيب في السورة ذاتها. في السياق الكريم بعيد قليل قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا، قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها. ما معنى النسيان هنا؟ التضييع، ضيعتها، لم تعمل بحقها، لم تبخع لها أصلا فنسيتها، وكذلك اليوم تنسى. كيف تنسى وهو يخاطبه؟ بمعنى ستهمل وتضيع، أنت ضائع، أنت فرط وأمرك فرط، وقد كنت من المفرطين، إنهم في الآخرة من المفرطين. هذا المعنى في السورة ذاتها، وهذا شيء عجيب. ما عساه يكون السبب في عصيان آدم. طبعا يقال إنه أغري بالخلد أو بالملكية، أن يكون ملكا أو أن يكون خالدا لا يأتي عليه الفساد والفناء. أغري، جميل، طيب أغري بهذا. على القول الراجح أن آدم عليه السلام نبي من أنبياء الله تبارك وتعالى، لأن الله أوحى إليه، وظاهر الآيات أنه خوطب. فآدم نبي من الأنبياء، كيف يمكن أن يغرى بهذا الشيء فيقع في المعصية والغلط؟ هذا بحد ذاته لا يقوى، إنما يضاف إليه طول العهد. طال عليه العهد في الجنة فحصل له نوع من الإلف، حصل له نوع من التكيف، وهذا يورث ماذا؟ يورث الملل والسآمة. لكن انتبهوا، بين مزدوجين هذا لا يصح ولا يستقيم إلا على قول، وهو قول قال به جماعات أيضا من العلماء والمحققين، إلا على قول من قال هذه الجنة التي أخرج منها أبوانا ليست جنة الآخرة، إنما جنة في الدنيا، لأن جنة الآخرة محال أن تلحق فيها ساكنها السآمة والملالة، لا يمل ولا يسأم. ولو قد صح هذا لكان وعدا ضمنيا لنا أيها الإخوة، ويا له من وعد أشبه بالوعيد بأننا سنسأم وسنمل. ما فيها لا فيها لغوب ولا فيها حزن ولا فيها سأم ولا فيها لغو أيها الإخوة. فهذا يرجح، هذا يجوز أن يكون ويصح أن يكون، يسوغ أن يكون أحد مرجحات قول من قال هذه الجنة المذكورة هي جنة دنيوية وليست جنة الآخرة. المسألة معروفة جدا طبعا في كتب العقيدة، حتى انتهى بعض كبار المحققين كالإمام ابن قيم الجوزية إلى التوقف فيها. لحقه شيء من الملالة، من السآم، تكيف، لم يعد يرى أنها هذه الجنة يعني شيء بديع جدا جدا وبستاهل، يلا نجرب شيئا جديدا، هيا لنجرب شيء لنأكل من هذه الشجرة ولعلنا ننال بعض هذا الوعد للأسف الإبليسي. طب ما الذي يدل على هذا؟ في نفس السورة أيضا شيء عجيب جدا. انتبهوا، موسى رجع إلى قومه غضبان أسفا على ماذا ومن ماذا؟ من عبادتهم للعجل، بعد أن أجرى الله على يديه من أجلهم ولأجلهم من المعاجز ما تعلمون جميعا. رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد. إذن عهد وموضوع طال عليهم العهد في السورة ذاتها. قلت لك القرآن شيء عجيب والله العظيم.
والله شيء عجيب في السورة ذاتها. إذن هنا عهد وهناك عهد. ولقد عهدنا إلى آدم. آدم حفظ العهد أم ضيع ونسي؟ ضيع ونسي. بنو إسرائيل حفظوا العهد أم ضيعوا ونسوا؟ ضيعوا ونسوا. قال لهم أفطال عليكم العهد، مع أنه ليس بالعهد الطويل، ليس بالعهد الطويل، لكنهم هكذا. هذه طبيعة الإنسان كما قلت الضعيفة، ربما أشهر، إن طال ربما لم يكن بضع سنين، الله أعلم. كل هذا تكلف. أفطال عليكم العهد. إذن هذا هو السبب، طول العهد، طول العهد. وأفرغ منه ما ينسب إلى رسول الله، مش فكرة، ما نقولش كلام النبي، أعوذ بالله، ما ينسب إليه. ولولا حواء لم تخن زوجة أو امرأة زوجها الدهر. ليه؟ فسره معظم الشراح بأنها هي التي أغرت أبانا آدم حين وسوس إليها الشيطان وقد دخل في الحية. وسوس إليها فصدقت، وهي أغرت زوجها وأخرجتنا وزوجها من الجنة. هذه أسطورة إسرائيلية توراتية في التوراة، في سفر التكوين. في سفر التكوين فعلا أن التي باءت بإثم وخيبة المخالفة هي أمنا عليها السلام، لأن إبليس دخل في حية، والحية أخبث المخلوقات، ووسوس لها. القرآن الكريم يقول عكس هذا تماما، يقول فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ إذا لمين كانت الوسوسة؟ لآدم مش لحواء، ولا مش صحيح؟ ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له. لذلك الذي يحتمل الشطر الأكبر من المخالفة حواء ولا آدم؟ شوف انصاف القرآن للمرأة، آدم. وحواء بتتحمل يعني برضو تابعت وهي منهية كما هو منهي، لكن مين السبب الأكبر؟ لا، آدم. لذلك فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. محمد عليه السلام ما يقولش كلام هذا، ولولا حواء لم تخن امرأة زوجها الدهر. لا، مش صحيح، هذا كلام توراتي، كلام إسرائيلي، محمد لم يقول هذا. نكتفي بهذا القدر، أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين.